هاي المن رئيس؟ هاي المن. هاي للزعماء، الزعيم اللي يجي ماكو، الزعيم اللي يجي بالقران لكسر يديه ورجليه وافتح راسه الترب، اقول له حطوه بهالمستشفى، انا على ابوه بحط اللي يطلع له. سرسريه.